الصرف الوضع للحوار والموازنات تدل على مدى جدية المكتب الرئاسي في إنجاح هذا الحوار. دي ناحية. بقية الأحزاب نحن بنشيد باللي لبوا أولا الدعوة، وبقية الناس اللي فضلوا أنا بفتكر في إرهاصات كثيرة إنهم جايين يعني في الطريق، ونحن بنقول لهم حبابكم ومرحب بكم، وأكيد السودان ده بيسعى الجميع يعني. انخراط الحركات المسلحة في عمليات الحوار الوطني وتداعي جميع أبناء الشعب السوداني للحوار حول القضايا الوطنية دليل واضح لتوحد الجبهة الداخلية للوصول لمخرجات تتوافق عليها كافة القوى السياسية. الحمد لله كان لقاء جيدا قدمت فيه تنوير كبير عن الحوار وإصرار كل أهل السودان وفعالياتهم نحو حوار جاد يفضي بمخرجات بإذن الله تقود بلادنا إلى بر الأمان والسلام. اللقاء اتسم بالشفافية والوضوح وحرية الرأي حول ما يدور في الساحة السياسية من حوار وطني بمبادرة من رئاسة الجمهورية التي فتحت الباب واسعا لكافة الفعاليات السياسية والحركات المسلحة للتفاوض والنقاش حول وثيقة نهائية ترسم واقعا جديد للبلاد. محمد عبد الرحمن، تلفزيون السودان، ولاية